لا تروي ما حدث لك مثل ما فعلت أنا لأي إنسان، لأنك حين تفعل ذلك فلسوف تفتقد كل الناس. السلام عليكم، أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامج يلا نقرأ مع أشرقت فيود. قرأت لك اليوم رواية الحارس في حقل الشوفان. رواية الحارس في حقل الشوفان للكاتب جيروم ديفيد سالينجر. علشان أرشح لكم النهاردة رواية الحارس في حقل الشوفان وفيلم ريبل سراي. رواية الحارس في حقل الشوفان تم نشرها عام 1951، لكن الكاتب ما كانش عارف ان هولدن هيبقى رمز من رموز التمرد والمراهقة لحد سنة 2020 ومكملين. وزي عنوان حلقتنا، حاجة لازم تعملها قبل ما تقرأ الرواية، وهي ان انت تتفرج على الفيلم. هقول لكم ليه وايه احساسي بعد الفيلم واحساسي قبل الفيلم، بس بعد ما احكي لكم الاول قصة الرواية بتتكلم عن ايه. Are you willing to devote your life to telling stories? There's no harm in dumbing it down once in a while. You're trying to be clever on every page. It just doesn't feel real. What makes you think you have anything to say to people? You can enrapture people, move people. I just want my writing to be truthful. الرواية بتحكي لنا قصة هولدن، الطالب اللي عنده 17 سنة في مدرسة بنسي، ولكنه سقط في كل المواد ما عدا الإنجليزي، فاضطرت المدرسة لفصله. ففي الوقت دوت هو هرب من المدرسة خوفا من رد فعل والدته ووالده لما يعرفوا ان هو سقط. فبعد ما هرب هو حس بمشاعر كتير من السخط والألم، وقد ايه هو متضايق من اللي بيحصل، وقد ايه ان الناس ظلمة ومش مقدرين ان هو صادق وموهوب. فهياخد بعض المال وهيروح يقعد في فندق علشان يستقل بنفسه ويعيش لوحده. وفي الوقت دوت هيقابل مجموعة من الشخصيات زي مدرس التاريخ المسن، مدرس الإنجليزي الشاب، وبعض من أصدقائه وصديقاته. كمان حاجة هو كان عايز يعملها طول الرواية، ان هو يكلم البنت اللي بيحبها ويقول لها انا بحبك، لكن كل مرة يحس انه مش فاضي او يحصل حاجة تخليه يأكلها. كمان واحدة من الحاجات اللي كان بيعملها هولدن ان هو نفسه يعرف البط بيحصل له ايه لما البحيرة هتتجمد. عارفين انتوا اسئلة كيف بدأ الخلق اللي احنا كلنا بنسألها لنفسنا في المراهقة، هو ازاي الكوكب ده اتبنى؟ هولدن بقى كان عنده قضية اكبر بكتير من كده، وهي البط بيروح فين لما النهر بيتجمد. يا ترى هو البط بيروح فين؟ المهم ان هولدن اثناء رحلته هيبدأ يعمل حاجات كتير جدا، وقد ايه بيفكر في عقله في ان هو متضايق. الرواية كتبها الكاتب باللغة العامية الأمريكية، ومن الحاجات الوحشة في الترجمة في الرواية إن الرواية مترجمة بالعربية الفصحى، فبتحسوا إن الشتيمة مدبلشة قوي، وهو طول الرواية فعليا بيشتم لدرجة إن أنت تبدأ تتضايق من الرواية وتحس إن هي مش عجباك وإن الرواية مش حلوة خالص. فأعتقد إن ده سوء في الترجمة، إن الترجمة مش مناسبة للمحتوى بتاع الرواية. اتسمت الرواية الحارس في حقل الشوفان لأن هولدن كان بيفكر إن هو هيبقى سعيد لو عنده حقل شوفان كبير وفي أطفال كتير هيبدأ يرعاهم، بس حقل الشوفان ياريت يكون فيه منخطر شديد علشان الأطفال وهم بيلعبوا يبقى ممكن يقعوا، فهو ينقذهم علشان يبقى بطل. وده اللي بنشوفه في كتير من المراهقين اللي هم نفسهم يبقوا أبطال، فنفسهم في مصيبة كبيرة تحصل علشان يقدروا ينقذوا البشرية ويبقوا أبطال فعلا. يعني أنا طول الرواية كنت ملانة، لكن آخر مشهد في الرواية كان حلو لما قابل أخته ولا أخته إن هي عايزة تكمل معاه، وفي الوقت دوت هيكون ليه رد فعل مختلف. لو قرأت الرواية هتعرفوا إيه اللي حصل بالظبط، ورحلته مع أصدقائه مع مدرسينه مع هروبه ووحدته والمشاكل اللي هو كان فيها، وإزاي أخته هتكون هي المنقذة ليه برغم ان هي صغيرة في السن عنه بكتير. نيجي بقى لأهم حاجة في رواية الحارس في حقل الشوفان. انا قلت لكم ان انتوا لازم تتفرجوا على الفيلم قبل ما تقرأوا الرواية. الفيلم بيمثل قصة حياة الكاتب. انا اول ما قرأت الرواية اول مرة حسيت بالملل،
وسألت نفسي هي ليه الرواية ديت عالمية. فالسؤال أنا كنت بسأله نفسي هي ليه أحسن 100 رواية إنجليزية، وليه هي مهمة، وليه هي بتدرس في الجامعات وفي المدارس، وليه في خناقة كده ما بين الناس إن الرواية دي المفروض تتقرأ، وناس تانية تقول لأ خلي بالكوا في إرشادات والرواية دي مش أي حد يقرأها، ولازم الأب والأم يكونوا عارفين ويكون الطفل مش عارفة إيه. انا قعدت افكر ليه مالها الرواية مملة ووحشة، لحد ما اكتشفت ان انا كانت نفس رأي زوجته في الاول. فانا كنت شايفة ان الرواية وحشة، ولحد ما اكتشفت ان قصة حياة الكاتب هي هولدن، وان هولدن كان مساعد شديد للكاتب ان هو يعيش، ان هو يستمر، ان هو يتحسن، ان هو يبقى موجود. قصة حياة الكاتب خلتني أرجع أقرأ الرواية من أول وجديد وأشوفها بعين تانية، أشوف الرواية حاجة تانية خالص. أنا كنت بقرأها أشرقت، ولما قرأتها تاني بقيت أشرقت تانية، يعني كنت بشوفها بنظرة تانية خالص. في الوقت دوت أنا عرفت ليه رواية الحارس في حقل الشوفان من أحد أكبر الروايات وأروع الروايات، لأنها كانت مساعدة فعليا للكاتب، وكانت هي السبب إن هو يعيش ويقاوم ويكمل. عشان كده هي الرواية الوحيدة اللي هو عملها، وباقي كل كتاباته مجموعات قصصية لحد ما قرر إن هو ما ينشرش ليه أي أعمال. كمان من الحاجات اللي حبيتها جدا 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 إن الكاتب رفض تام إن الرواية تتعمل فيلم، وقال لو حتى هيبقى بطل الرواية أنا، بس أنا كبرت إن أنا أبقى بطل الرواية. فعلشان كده هنحس إن هي جزء منه، وإن هو لما كان بيتكلم قد إيه هو متعصب وساخط. عشان كده وصلت لشباب كتير جدا. الفيلم أنا عايزة أقول لكم إن الفيلم ممتع، بالذات إن إحنا كقراء أو ككاتب بيحب القراءة وكده، أكيد يعني الكاتب بيحب القراءة، فأكيد هيستمتع بالفيلم، لأن الفيلم بيقول إن مفيش كاتب فاشل. وهولدن كان عايز يقول برضو أنا مش فاشل، وأكيد هو لو سمع الفيديو دوت وأنا بتكلم عنه هيقول لي أنت على فكرة ما تدينيش حقي، وأنت فاشلة علشان ما تدينيش حقي، لأنه ساخط على كل الناس. دي شخصية هولدن في رواية الحارس في حقل الشوفان. Imagine the book that you would want to read and then go write it. علشان كده لو عايزين تعرفوا اكتر عن هولدن وهو مين وايه الرحلة اللي هو هيعيش فيها وهي تفكير كتير من المراهقين، فانصحكم بقراءة رواية الحارس في حقل الشوفان. فلو قرأتوها ما تنسوش تسيبولي رأيكم فيها، ولو ما قرأتوهاش انصحكم وبشدة ان هي تكون على راس قائمتكم. سبسكرايب للقناة وشير للفيديو لو عجبكم، وما تنسوش تشغلوا سر الجرس عشان يوصل لكم كل حلقة جديدة. وتقدروا دلوقتي تتابعوني على صفحتي على الانستجرام، بنزل فيها عن الكتب اكتر، وبنزل فيديوهات مختلفة في مواضيع مختلفة، وسبت لكم اللينك في صندوق الوصف. وبتمنى لكم سهرة سعيدة مع رواية الحارس في حقل الشوفان.